اللي موجوده بحذنا دونك باش تعرفوا على امنا حسين. اما نعطيو كلمه لصالح بركه باش يحكي لنا على لي توندونس صيف 2021. فاشن كود. دونك مقبيله اللي خلطوا علينا مقبيله احنا نفدلكوا على صالح ونحس اون لو تاكين على خاطر علاش قلنا له نقص بينا الصيف 2021 مازال الشتاء ومازال الخريف ومازال الربيع وصالح قال لك لي ان العام السنه مانيش نحكي عليه ديريكتومون باش نقص بكم للصيف هكا ولا صالح؟ اي هكا ما بربي دقيقه خلينا نبربش هاللايف نتاعي ولا اش تقولوا له ذي هكا كل مره عندي غالبه ديما كل مره فاد ديريكت ولا كل مره فاد هو وقت تجي الغبريك يتفكر وقتها باش يحط تليفون ما نظم امورك قبل نحط من قبل شيء ما نحبش يمشي طيخت والله يظل مش مخلص الانترنت ماكش مخلص الانترنت فوالا هو راهو تنجموا تدخلوا على الباج نتاعنا راديو اي اف ام تلقاو الفيديو نتاع صالح اون ديريكت ابسوليومون اما الكونت انستغرام تاعو زاد مهم برشا مهم بالطبيعه. الوغ صيف وربيع 2021 انا علاش حبيت نحكي عليه؟ على خاطر شفتوا توا غيالمون حتى كان خرجوا لي توندونس ماناش باش ما عندناش وقت نحن في تونس ديجا خاطر الماسك ماخذ لنا وقتنا الكل والكوفيد ماخذ لنا اكثر واكثرين وعندنا برشا مشاكل وبرشا هموم اخرين دونك حتى كي باش نلبسوا حتى كي باش نخصوا وقت وكل شيء ديما ماناش باش نكونوا خلطنا على لي توندونس خاطر هما ديجا خرجوا فهمت مي كوميم اتا جمعه جاي نعمل لكم الشتاء اللي هو ديجا دخل لنا الشتاء نتاع خاطر مهم واحد يلبس يبدل شويه اللي ان شاء الله يمشي مره ما عادش يرجع ان شاء الله. شكون 2020 وانت ضامن 2021 نقول ديما غير بيسيميست خاطر فو بيسيميست خاطر فو امنا اللي باش نقوله لكم فما حاجات سامباتيك في ديما انت ما تقول كان سامباتيك انت ما تقول كان سامباتيك ستاتستيك اما في الصيف تنقص الكورونا عملنا معناها الحق نقص ان شاء الله يا رب ما نعرفش اي دوك علاش نقصوا في الصيف نقول هذه تحفظ ما نعرفش لا انا ما عرفتش من شيء يظل لي فما كورونا ميد ان تونيزيا وليت دونك فوالا تنطبق على تونس قد باهي حاسيلو 2021 يلا خوله ان شاء الله مبروك علينا يا ربي. اي خلينا نطمن مبروك مش خلينا ندعي 2021 ما نعرفش كان انت حضرت على التسعينات ما حضرت كان عليهم دونك 2021 بيغمون التسعينات les années 90 la grande inspiration رجعت des années 90 donc ما نعرفش كان نتذكروا لي سيري برانس دو بيلير المغنيين الكلهم موجودين مايكل جاكسون مادونا نينا تشيري جورج مايكل الكلهم هذاك الكل رجع كيف الجوجينج اللي تعمل الحس الكلمه مصات هذيك رجعت لموضه تشوفوا ربي يسترنا منها رجعت يا امنا رجعت حاسيلو دونك سي لو غران روتور دي années 90 باش نبداو افيك اون كولور اللي هو لو كاندي اللي هو الروز بونبون الروز بونبون يا خوله راهو سايي في 2021 الكل وردي يعني الروز بونبون الدراجي الفرامبواز السوريز شيخه هيا باهي نتفائلوا شوي سي بيان وربي يسترنا توا كل توندونس باش نقولها ديما نقول ربي يسترنا على خاطر راهو نحن تونسي كي تسيب على التوندونس شكون باش يشدوا من بعد الروز بونبون فما السيلفر اللي هو l'argenté. والارجنتي ça veut dire lamé والlamé est fait métallisé ان شاء الله ما نخرجوش روبوكوب ربي يسترنا mais c'est la grande tendance pour 2021 في الصيف روبوكوب من بعديك هذه حاجه انا نحسها تخص ياسر البنات اللي ساقيهم حلوين وطوال من غير عنصريه اما لك امنا يا اخي طلعت طوال علاش على خاطر هو لو بومبوم شورت هو الشورت القصير فوالا وانا نقول وعاش من عرف قدره يلبس حاجه تواتيه ومن بعديك ما تقولوش علاش السبان وعلاش قلقونا اكسترا جاني تليفون في وسط اللايف اما على غل مش نهز عليه ميساج كلمك بعد شويه كل شيء في اللونتين دونك البومبوم شورت هذه حاجه انا ما ننصحش بها اللي يجي ننصح اللي بدنو باهي واللي سقيها الميريت دو بورتي ان شورت خاطر صيف ابخي تو باهي لو مينيماليزم هذه حاجه مفقوده في تونس دونك نحن قد ما شارجيو ونخرجوا ماذا بينا نحط لكم يدين والثريا والغاز وكله تخرجي تهبلي حاسيلو ومع البافيت اون بلوس يعني حاجه لطف تخرج دونك مينيماليزم دونك لو مينيماليزم قللوا دلل ما نعرفش انا دونك هو سي كوا لو مينيماليزم شنو هو صح في المود يعني يقول لك سي لا بيس لا بلو سامبل اون فورم اي اون ديتاي يعني لو كلين كات حاجه قطعه تلبس قطعه حاجه سامبل اللي فما
قطعه ماشي ياسر سوفيستيكي يعني ماشي خفيفه يعني انا مينيماليست انت مينيماليست لابسه فوالا يعني السيده زاده ما نقولوش على اسمها مينيماليست انت خاوله ياسر شارجي اليوم ما فهمتش احمر وكحل احمر وكحل كهو وفرده فرده بلاستيك ومنقله انت ما عجبتكش انا اليوم لا انت محليك اي سينو خاوله ما ترقدش اما اليوم عندك بوكو دو ديتاي اليوم بوكو دو ديتاي انت مواكبه العصر نتاع توا يعني نتاع 20 20 مازلت في 20 انا مازلت وحله غاديه ان شاء الله نقزوا في 2021 مازلت وحله في 2020 فوالا دونك هذا المينيماليزم اللي راه في تونس نحن بقله برشا نستعملوه اما ان شاء الله اي هو الوان كات صالح انت قبيله قلت يعني الكلين كات هو انك تلبس قطعه مخيطه مره برك في اقل خيط ممكن اقل خياطه الشيره برك ولا فوالا اقل خياطه واقل ديتاي ما تقصش فوالا دونك القميص ما يبداش مقصوص برشا هاو يدين وهاو درا شنو با بوكو دو ديكوب في القماش فوالا الحاجه الاخرى اللي هو لو ستيل je dis bien le style romantique. Le style romantique. Voilà, le style romantique. C'est très tendance déjà il y a plusieurs saisons موجود. اللي هما les robes longues amples vaporeuses avec une transparence. C'est le style romantique يعني حاجة poétique. Voilà, انت ta chemise c'est un style romantique aussi يعني اللي رانا اللي تفرج فينا ويرى في خاولة ويوري في خاولة. Donc يرقى اللي هي لابسة une chemise un style romantique. الكولون تاعي رومانتيك احمر فيه قلوب. Épargnez-nous les détails. مع هذايا الكل les manches ballants. وذا يا ربي مازالوا encore plus volumineux. Voilà. Donc juste il faut assumer خاطر المانش بالون راهو يعني c'est pas toutes les formes, il faut être tuila pour te donner un volume et puis امنا كي العاده بالشغب نتاعها وتقيس التوني هنا في الاستوديو نحن راهو حاجه لو ماك دو ويكاند حاجه مع الكورونا حاجه اي زادت علينا والماسك زاد دونك وما تغلطوش تلبسوا الفاشكه تاع الزهر يعني المونش بالون راهي سي فوالا il faut pas confondre دايره بالكدا اي فوالا elle est volumineuse pour la saison prochaine يعني pour l'été prochain la manche ballon elle est volumineuse et donc il faut l'assumer هذا الديتاي اللي نشيخ عليه اللي هو التايبا اللي هو en général taille basse ou c'est pas la taille basse taille basse فوالا سي لا تاي باس فوالا يعيشكم راني خاطر ندخل الفوندوز تقول لي تاي باز ولا تايبا وبعد ساعات نسمع الكليونات يبداو في المحلات يقولوا الحاجات هذوما دونك اون في لاكور تاي باس دونك سي لا تاي باس سي لو غران روتور دي بونتالون تاي باس بون نسوقها بكل تحفظ خاطر هذه قلت لك التسعينات فريمون رجعوا لهم بقوه التسعينات فوالا لي 90s بعديك الفيشنات هي لا مود نتاع الفيلي les hauts enfilés, les robes enfilées, voilà, c'est, on va les voir beaucoup. Les robes enfilées. اي اللي تلبس تحتها ماريول باغ اكزومبل قصير ولا ان او بروتين هذا خرجت في لي 90 بالحق مش حلوه صالح خاوله البس حاجه قلت جوست مش حلوه وكها نعطي رايي تنجم انت تواتيك كيما تنجم ما تواتيكش دونك فوالا انا جو تروف كي فو اتر فيليفورم بربي حلوه امنه فوالا انا ما تعجبنيش برشا الحقيقه فوالا لي بول انفيلي ولا مي سي ان ستيل il faut respecter le style bien sûr voilà c'est ça قداش دبلوماسيه فوالا très diplomate امنه bon donc tendance الاخرى le track suit اللي هو الميلانج دو ماتيير تك اللي هو نحكي عليها الجوجينج اللي انا متعقد منها ونكرهها واش ترجع لك وهي رجعت لنا وما فهمتش علاش رجعوها فاسيف دايوغ خاطر لازم كل جينيراسيون تلبسها فوالا خاطر لازم كل جينيراسيون تكون جربتها ويقول لك في لي ريبورتاج يقول لك صباح وليل تنجم تخرج بها هي كالمده التالي كيم كارديشن خرجت لنا بجوجينج اللي بالبوتون بريسيون ومعها تالون اللي تحلوا على جنب هذوكم زاد خرجوا وقتها باش يعاودوا خرجوا باش يرجعوا مي افيك دي ماتيير بلو تك يعني ماتيير بلو سوفيستيكي اللي تبدل لونهم بالضوء فليو
des couleurs très color block يعني سي بور لي prononcées. زادوليسون توا يعني جينيراسيون جديده. انا نصور هالموضه هذايا باش تسبب برشا مشاكل سورتو كان يلبسوها مع التالونات. اي ابخي ناس شحال عطيهم نحكوا ما تحكمش بتوا صالح من بعد خلي حاسلو يا من عاش ان شاء الله يرد. هي شوف هي توا كي تشوف لي ديفيلي تو سا tu la remarques. فهمت خاطر هما فايتين علينا. بي فما لي لوغو. Je ne parle pas d'impression, je parle des logos. Ça veut dire c'est la grande marque des logos. Tawatarqa, c'est la grande mode des logos. يعني ماكلة تنجم تكون des logos تاع marque de bouffe تاع ماكلة كيما تلقى des logos تاع ماركة تاع كراهب ولا des marques. C'est le grand retour. وكان هذايا c'était la mode des années. On peut citer des noms راهو خاطر les noms خاطر c'est des noms de marques internationaux كيما Versace, Armani, Fashionable. هذيك رجعوا ولا Eden Park رجعوا tendance على الآخر. Oui. D'accord. شو تغزر لي هكاك ماكش فرحان في هذا الكل شنو اللي فرحان بيه؟ بون لو مينيماليزم انا ديما نقول هذيك يعني من الليسته هذه الكل وديما تقعد على باج بي والورك وير اللي هي لو بلو دو ترافاي اي لا كومبينيزون اللي انديمودابل فينالمون دوبوي دي سيزون مي pas dans des couleurs de worker يعني c'est pas dans des couleurs de travail كيما البلو ولا لو غري c'est du blanc اللي هو اكثر حاجه توتر الاعصاب اللي هو الساخ بيان سور نحن بشكل في كهرباء ولا تمشي على الحطه في الكيس بالبلون حاجه ما تعداش بالغبيبر اللي عندنا في الصيف دونك اي لو بيج يعني لا كولور بيج c'est une couleur tendance pour l'été يعني tout ce qui est beige tout ce qui est crème tout ce qui est terre mais sablé كيما كل عام presque كيما كل عام دونك هذوما لي توندونس ان شاء الله يعجبوكم ميرسي مادام انت ما عجبوكش كيفاش تحبوا يعجبونا لا ما قلتش ما يعجبونيش انت ما عجبك ستيل مينيماليزم مينيماليست فما ما يتاخذ فيهم وما يتكومبينا مع حاجه اخرين اي وديما نقول راهو لي توندونس ولا لا مود سي كيستيون دو مورفولوجي داتيتود de يعني il faut assumer ونوفيو بالمقوله الشهيره نتاعك اللي تقول اللي ما يوتيكش عرفتو فوالا هي ميرسي صالح المليح تعرفوا على ماركه جديده واحنا فرحانين دو لا ريسيفوار الناس الكل اليوم ماركه سي قصه فرحانين بها الناس الكل هوني في اف ام. اليوم باش نحكيو على لا مارك امنه حسين. فصل نرجعوا لكم.